هادو ثلاثة راكم تشوفوا فيها. Bon، كاينه هذه الوسطانيه اللي راكم تشوفوا فيها، هذه تتحكم فيهم كاع، هي اللي تديريجيهم. وين عايشه؟ عايشه في فرنسا، نهار كامل وهي تشكر ورانا عايشين bien والحمد لله، وانتوما وما على باليش و SMP ولا مش عارف هما يسموها هكا SMP، زعما انت مغربي، راك فاهم؟ زعما كون تقول لهم ما رانيش عايش غايو، يقول لك انت مغربي. ايا شوفوا معايا هادو الفيديوهات. ورحمة الله وبركاته. أنا عايش في درجة من الوالدة وولادي، وحاشا قدرك toilette en face ليا وانت. وزيد شوف معايا تاني هذا. ودروك اليوم كون ما تلاقيتونيش وين تباتوا؟ ما عندناش وين نباتوا. رجال برجال ورجال بالله، على بالي بلي. وعليكم السلام. كذا لاباس؟ وزيد شوف. ربي ومن بعد انت سبب في الدنيا، وعلى بالي دارنا ما رضوش بيا كي تزوجت هكا. ما قبلوش من تزوجت مع مطلق. وزيد تاني. ولدي 10 سنين بغى لي غير خروفه لا بغى صحة. غادي نقلع من العمره. بزاف عليكم، صحيح ما نزيدكمش. نتوما نهار كامل وانتوما ديروا في فتنة ما بين بلاد وبلاد، ما بين المغرب والجزائر. شكون اللي راه مخلصكم باش تدخلوا البلاد في حرب؟ الناس راهي تعاني في البلاد، الناس راهي تعاني، وبتزيدوهم المعاناة، بتزيدوهم المعاناة. لو كان البلاد تدخل في حرب والامن والامان يروح، يروحوا فيها غير الابرياء. نتوما راكم سالكين، كاين اللي راه في فرنسا، اللي راه في فرنسا، وكاين اللي راه مدعمينه راه راقد على الشكاره، كاش حاجة يخرج من البلاد. راك تشوف؟ على بالنا شكون اللي راه يدعم فيكم، باينة باينة شكون، بلا ما نذكروا اسم البلاد، parce que نتوما راكم لا خدمة لا والو، نهار كامل وانتوما دايرين les lives مقابلين تيك توك، دي تحرضوا ما بين بلاد وبلاد. هذا مكان، هذه هي الخدمة تاعكم. والانسان من ما يخدمش منين يكري؟ شي ياكل، شي يوكل ولاده، شي يوكل بناته، مين يجيب؟ خمو مليح. انا على الاقل ندخل ندوش وندير لك فيديو فيه 2 دقائق ولا 3، ايوا صاي ما تزيدش تشوفني، راك تشوف؟ بصح نتوما نهار كامل وانتوما في live. ايا المهم ان شاء الله يحقوا معاكم انتوما، سمعتني؟ ان شاء الله يحقوا معاكم، ان شاء الله يفتحوا تحقيق معمق معاكم، parce que نتوما ماشي فيكم الشك، نتوما 100% عندكم علاقات مع دولة بلا ما نقول اسمها. ايام بعدين.